السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ رجعت لكم تاني فيديو جديد. الفيديو النهارده مش هكلمكم فيه عن موضوع مهم جدا جدا زي كل مره. الفيديو النهارده هكلمكم فيه عن خبر مهم جدا جدا جدا. زي ما قرأتم من العنوان، التأشيرة التركية اتلغت للمصريين. هل ده خبر حقيقي فعلا ولا اشاعات فقط؟ وهل لو حقيقي اصلا فالناس اللي معاها تأشيرات وحجز تذاكر طيران هتقدر تسافر وتدخل تركيا او لا؟ الناس اللي مقدمه على تأشيرات هتتقبل او لا؟ الناس اللي لسه هتقدم على تأشيرات هتقدم ازاي؟ وكمان السفر لتركيا في الفترة الجاية هيبقى عامل ازاي؟ اسئلة كتير واكتر هجاوب عنها في الفيديو ده. عشان كده ما تنسوش الاشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس. خلاص قربنا نوصل 2000 مشترك. الاشتراك مجانا، 75% من اللي بيتفرجوا على الفيديوهات مش مشتركين في القناة. اشترك في القناة وما تفعلش زر الجرس خالص عشان ما تتفرجش عليها. حطوا لايك للفيديو واكتبوا لي كمان في التعليقات ارائكم في الفيديوهات اللي انا بقدمها والحاجات اللي انتوا عايزين تشوفوها او تعرفوها عن تركيا في الفيديوهات الجايه. برضو التقديم على المنحه التركيه خلاص قرب يقفل، عشان كده ما تضيعش على نفسك فرصه التقديم على المنحه عن طريق ان انت بتقدم لنفسك على جامعات وتخصصات غير مناسبه للمجموع بتاعك اطلاقا، عشان كده بتكون سبب لرفض نفسك في المنحه. عشان كده برضو تقدر تتواصل معايا على رقم الواتساب الموجود في شاشه الفيديو او في وصف الفيديو، وتبدا معايا التقديم مباشره عن طريق ان انا بقدم لك بنفسي على جامعات وتخصصات مناسبه للمجموع بتاعك، تضمن لك نسبه قبول اعلى بكتير جدا جدا في المنحه التركيه. طيب نيجي لموضوع التاشيره التركيه اتلغت للمصريين. صحيت النهارده كده الصبح بقلب في الفيسبوك وبقلب في المواقع، لقيت الاخبار بتقول ان التاشيره التركيه اتلغت للمصريين. طب ايه هي التاشيره التركيه اللي اتلغت دي؟ هي التاشيره الالكترونيه. ايه هي التاشيره الالكترونيه؟ التاشيره الالكترونيه هي تاشيره كنت تقدر تطلعها من الموقع بمبلغ رمزي جدا، تحجز تذاكر الطيران بتاعتك وتيجي على طول لتركيا وتقيم لمده 30 يوم من خلال التاشيره الالكترونيه. لحد ما صدر قرار النهارده بإلغاء التأشيرة دي. طيب أصلا التأشيرة كان مين المستفيد منها؟ التأشيرة كان بيستفيد منها من هم أقل من 20 سنة وأكبر من 45 سنة. لحد برضو ما صدر قرار جديد من أسبوع كده بيقول لك إن إحنا هنقلل ال 20 سنة دي ل 15 سنة، فخلوا التأشيرة لمن هم أقل من 15 سنة أو 45 سنة. برضو دي مش مشكلة خالص. لكن مين كان المستفيد الأكبر من التأشيرة الإلكترونية وهو كان السبب في إلغائها؟ المستفيد الأكبر كانوا نصابين الشغل في تركيا. النصابين اللي هم كانوا بيجوا يقولوا لك تعالى هنا تركيا وادفع لنا 100,000 جنيه وإحنا هنضمن لك شغل كويس تقبض منه $1000 في الشهر، وكمان سكن، وكمان حد هيستقبلك من المطار، وياخدوا الفلوس من الناس ويجيبوهم هنا تركيا عن طريق التأشيرة الإلكترونية لمن هم فوق ال 45 سنة. ناس كبيرة كانوا يجيبوها هنا فوق ال 45 سنة واقل من 20 سنه، وكانوا يرموهم في المطارات وكانوا كمان يرموهم في الميدان بتاع شيرين إفلر. وكان شباب كتير جدا بيجي برضو، معظمهم وجزء منهم برضو كان بيعمل مشاكل هنا في تركيا، وجزء تاني خالص ده كان جزء بسيط كده شباب مش متربية خالص أصلا، وكانت تيجي بتعمل مشاكل كتيرة جدا جدا وتتحرش وتقتل، وحصل بلاوي سودة كتيرة جدا جدا في الأخبار ظهرت حتى في تركيا. والمواضيع دي كلها انا اتكلمت عنها في الفيديوهات بتاعه الشغل في تركيا. فده كان المستفيد الاكبر. مثلا كان في ناس مستفيده برضو، كانت هي الناس دي اللي هي يعني يعتبر التاشيره الالكترونيه حل ليهم. زي مثلا اي حد فوق ال 45 سنه مش عايز يروح يقدم على تاشيره سياحيه من السفاره وما يكلفش نفسه اكتر وكمان ما يتعبش اصلا نفسه. يعني انا مثلا كنت بفكر مثلا اجيب والدتي مثلا او اجيب والدي مثلا او اجيب جدتي مثلا هنا تركيا سياحه مثلا بتاشيره الكترونيه فوق 45 سنه. دلوقتي مش هقدر. ليه؟ لان مش هقدر استخدم التاشيره الالكترونيه خلاص. هقول لك بعدين التاشيره الالكترونيه مين اللي يقدر يستخدمها خلاص دلوقتي. فدلوقتي انا خلاص مش هقدر استخدم لهم التاشيره الالكترونيه، مش هيقدروا يجوا مثلا تركيا خلاص. فهم كانوا هيجوا سياحه سياحه فقط. لكن مع الاسف الجزء الثاني او النوع الثاني اللي هو كان سبب في الغاء التاشيره الالكترونيه دي للمصريين اصلا، وهم الناس اللي كانوا بيجوا هنا تركيا اصلا لغرض الشغل في تركيا، يشتغلوا بشكل غير قانوني طبعا ويقيموا هنا في تركيا خلاص. وده كله كان يسبب مشاكل هنا في تركيا وسبب الغاء للتاشيره. وده اصلا كان برضو طبقا لاجراءات وكمان خطوات كان خدها بعض المصريين، ربنا يجزاهم خير لانهم برضو عملوا حاجه صح. يعني احنا مثلا الناس اللي هي كانت بتستخدم التاشيره الالكترونيه بشكل صحيح اتضررت، لكن كان ضرر اكبر بكتير جدا جدا
بسبب الناس اللي بتستخدم التأشيرة الإلكترونية بشكل غير صحيح. عشان كده إلغاء التأشيرة هو كان أفضل حل عشان يعني ننجو من الضرر اللي مسببينه المصريين اللي بيستخدموا التأشيرة الإلكترونية دي. طيب دلوقتي الناس اللي مقدمة على تأشيرة في السفارة، هل هتتضرر من التأشيرة الإلكترونية أو إلغاء التأشيرة أو الحاجات اللي بتحصل هنا دي كلها؟ إطلاقا. لو أنت طالب ومقدم على تأشيرة طلابية في السفارة ما تقلقش، طول ما الملف بتاعك كامل ما فيهوش أي حاجة ناقصة والورق بتاعك تمام تقدر تتقبل في التأشيرة بإذن الله. وأنا الحمد لله السنة دي كان معظم الطلاب أو كلهم أصلا، حتى على ما أعتقد مش متذكر بالظبط، كلهم اتقبلوا في التأشيرة الطلابية، مفيش حد فيهم اترفض إطلاقا. وكمان التأشيرة السياحية برضو بتتقبل بنسبة بسيطة شوية لكن مش زي التأشيرة الطلابية. فالتأشيرة السياحية بتتقبل بنسبة بسيطة شوية جدا جدا، لكن طالما انت برضو الملف بتاعك كويس جدا، عندك خطة سياحية كويسة ممتازة وعندك كمان كشف حساب بنكي ممتاز، تقدر تقدم على التأشيرة السياحية في مكتب فويا التابع للسفارة والتأشيرة بتاعتك تتقبل ان شاء الله. عشان تجهز برضو الخطة السياحية وتجهز الملف ده تقدر تتواصل معايا على رقم الواتساب الموجود في وصف الفيديو او في شاشة الفيديو هنا، واعمل لك الاجراءات والاوراق اللازمة للتأشيرة السياحية من مكتب فويا من السفارة. طيب الناس اللي معاها تأشيرة إلكترونية وحجز تذاكر طيران، هل هتقدر تسافر وتدخل تركيا أو لا؟ مع الأسف بعد القرار الجديد ده، حتى لو معاك تأشيرة إلكترونية وحتى لو حاجز تذاكر طيران وحتى لو وصلت لحد بوابة المطار هنا في تركيا، ضابط المطار هيرجعك مصر الحبيبة تاني. لأن عشان تدخل لازم تستوفي الشروط، وهي إن أنت يكون معاك فيزا شنجن او فيزا امريكا او اقامه في احد الاثنين. لو انت مش معاك خلاص مش هتقدر تدخل، لو انت مش معاك مش هتقدر خلاص بعدين دلوقتي خلاص تحصل على التأشيرة الإلكترونية. النصابين بتوع الشغل برضو ونصابين المكاتب بيقول لك ايه؟ بيقول لك احنا عندنا اهو النص بتاع التأشيرة الإلكترونية، لما بتيجي تقدم بيقول لك الشروط ان انت يكون فوق 45 سنة واقل من 15 سنة. لكن مع الأسف حضرتك دي الصفحة اللي هي الأولية بتاعة التقديم على التأشيرة، لكن بعد ما بتدخل وتملى البيانات بيطلب منك الوثيقة الداعمة. لو مش معاك حضرتك مش هتقدر تطلع التأشيرة الإلكترونية. عشان كده ما تصدقوش النصابين دول، والتأشيرة الإلكترونية خلاص اتلغت تماما. لو انت معاك شنجن، معاك فيزا أمريكا، معاك إقامة، خلاص تقدر تدخل تركيا مفيش مشكلة، تقدر تاخد تأشيرة إلكترونية. لكن طالما انت مش معاك أي حاجة من الثلاثة دول خلاص انت مش هتقدر تدخل تركيا عن طريق التأشيرة الإلكترونية، ولازم تقدم على تأشيرة من السفارة، تأشيرة سياحية أو تأشيرة طلابية. نقدر نقول الحمد لله، ومع الأسف برضو الحمد لله عشان النصابين خلاص مش هيقدروا ينصبوا على الناس ويجيبوهم يبهدلوهم هنا في تركيا، والحمد لله برضو عشان الناس مش هتستغل خلاص برضو من قبل النصابين، لأن مفيش طريقة للاستغلال تاني. ومع الأسف برضو للناس اللي هي كانت بتستفيد من التأشيرة الإلكترونية بشكل كويس بما هو صالحة له، يعني اللي هو إنها تأشيرة سياحية، فكانت ناس تيجي سياحة فقط وترجع تاني. فمع الأسف الناس دي خلاص برضو مش هتقدر تعمل كده. والحمد لله إن ربنا نجى المصريين من استغلال المصريين ونصب المكاتب النصابة عليهم. وما تصدقش اللي يقول لك تعالى وانا برضه هعمل لك اقامه سياحيه، والاقامات السياحيه شغاله وكده. الاقامات السياحيه ما وقفتش عشان تشتغل، الاقامات السياحيه شغاله اصلا من زمان، لكن ليها شروط طبعا، والشروط بتاعتها شويه الى حد ما صعبه ونسبه القبول اقل. فعشان كده برضه ما تصدقش اي حد بينصب عليك او اي حد عامه من المكاتب اللي هم يعني مش هدفهم او ما عندهمش خوف من ربنا الاول، مش هدفهم مثلا رضا ربنا، لا هم ما عندهمش خوف من ربنا الاول. ما صدقش المكاتب زي كده. تمام. ما فيش شغل في تركيا، تركيا ما فيهاش شغل اطلاقا، تركيا مش الخليج. تركيا الاسعار فيها بتزيد كل يوم عن يوم التاني. اقسم لك بالله العلي العظيم. بص انا اقول لك ليه. انا عندي الموز اهو، بص تعالى استنى استنى كده. عندي الموز ده انا جايبه امبارح. تمام. جايبه ليه امبارح؟ قول لي ليه. عشان لقيت ماركت واحد بس سعر الموز فيه ثابت، سعره ما رفعش. رحت قلت الحق بسرعه قبل ما سعره يرفع. لسه من اسبوع كان كيلو الموز ب 45 ليره، دلوقتي كيلو الموز ب 59 ليره من اسبوع بس. فايه الاسعار بتزيد، الشغل قليل جدا جدا. لازم يكون معاك لغه تركيه، لو مش معاك لغه تركيه تيجي تشتغل في مصانع وبهدله اكتر بكتير جدا من مصر. اقسم لك بالله العلي العظيم بهدله هنا اكتر من مصر. يعني لان هنا تركيا مش زي الخليج. انا عملت لك فيديو المره اللي فاتت عن الشغل في تركيا،
وكمان جبت لك كمان الاتراك نفسهم بيشتغلوا في كل حاجه. يعني الاتراك بيشتغلوا في نظافه الشوارع، الاتراك بيشتغلوا في الزراعه، الاتراك بيشتغلوا كل، بص ما سايبينش حاجه، شغالين في كل حاجه. فانت هتيجي هنا هتشتغل في ايه؟ فاهم الفكره؟ هتتبهدل بهدله. فما تصدقش المكاتب دي، والحمد لله ان ربنا نجانا منهم ونجاك منهم عن طريق ان ربنا لغى لهم التاشيره الالكترونيه دي عشان حالهم يقف خلاص، والنصب بتاعهم ده يقف وما ينصبوش على حد تاني. ده كان الفيديو بتاع النهارده. خدوا بالكم من نفسكم وما تصدقوش النصابين. وخلاص كده التاشيره الالكترونيه برضو اتلغت. ما تصدقوش اي حد يقول لكم التاشيره الالكترونيه شغاله. لازم يكون معاك شنجن حضرتك عشان تيجي بالتاشيره الالكترونيه. لو انت حابب ان انت برضو تقدم على المنحه التركيه، تقدر تواصل معايا. فرصه مهمه جدا جدا ليك لو انت اقل من 21 سنه لو هتقدم على البكالوريوس، ولو انت اقل من 35 سنه لو انت هتقدم على الدكتوراه، ولو انت اقل من 30 سنه لو هتقدم على الماجستير. فرصه ممتازه جدا جدا، راتب شهري، وكمان تذاكر طيران مجانا وتاشيره مجانا واكل وشرب مجانا، كل حاجه مجانا. عامل فيديو عن المنحه التركيه اصلا، تقدروا تتفرجوا عليه. كمان كام يوم فيديو جديد مهم جدا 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 ليك لو انت هتقدم على المنحه التركيه، او هتقدم على حسابك الخاص على الجامعات الحكوميه او الجامعات الخاصه، او هتيجي تقيم في تركيا، او هتيجي حتى تركيا سياحه. فيديو مهم جدا جدا هنزله كمان بعد كام يوم ان شاء الله. لكن لو انت هتقدم على المنحه التركيه، الحق قدم من دلوقتي، ما تستناش الفيديو، لان الفيديو ممكن يتاخر شويه، يعني يبقى باقي يومين بس على المنحه التركيه وينزل. فعشان كده تقدر تواصل معايا، واللي انا قايله في الفيديو اقوله لك على طول عن طريق ان انت تكلمني عن رقم الواتساب. واشوفكم فيديو جديد، وخدوا بالكم من نفسكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.